بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا مشاهدينا ومتابعينا في قناتنا خربشات، جبنا لكم فيديو جديد. إصابة مباشرة في العمود الفقري، فرس النهر. هنشوف وانت مع بعض. شوف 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 في الرأس، إصابة مميتة. في رأسه، ويأكد عليه بالرصاصة الثانية. طبعا الجاموس الأفريقي لا يتراجع. شوف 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 شوف, شوف. في الرأس. شوف الجاموس والصياد وجها لوجه. في رأسه إصابات قاتلة. شوف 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 في رأسه. طبعا فرس النار معروف عليه العدوانية. شوف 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 والرصاصة الثانية رصاصة قاتلة. رصاصتين في الرأس. في الرأس إصابات مميتة. شوف تروبيت خارج من المية. شوف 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 غواصة. طبعا هذا مشاهدينا ومتابعينا في كل مكان، اللي ما اشتركش اشترك معانا، ونوعدكم باذن الله تعالى الجاي هيكون احلى واحلى واحلى بفضل الله تعالى. شوف الجاموس الفقري الافريقي بيهدد، لكن الصياد في اللحظة الأخيرة. شوف الصياد والحارس وفرس النهر وجها لوجه، وصيب. الجاموس غاضب والصياد يصيبه في رأسه مباشرة. شوف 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 شوف, شوف. خارج من المية رصاصتين.
وبدأ صيد السهم زي ما انتم شايفين، ويصيبوا إصابة قاتلة. ضربوا بالرصاص. طبعا وزن الجاموس الافريقي طن 1000 كيلو جرام. الصيد بالليل. فضلا وليس أمرا، ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.